حليمة غدوه 7 خيتي في الطيوطه، الله يرضى عليك. ان شاء الله. هذه هي غدوه 7، دعوا لها بالشفاء. بصح الطبيبة تاع الرامبو تاع دبي ما راهاش رابحه ليوم الدين. قالت لك زوجوني حليمة ببناتها ولادها عندك تاع كاع. قالت لك وين تلعت رقيه حسها نقطع، راها دير في العشاء، بصح في ذاك العشاء راه في 3 سوايع هو يطيب. قال لك شا داروا لك العشاء اليوم؟ انا اليوم ما غاديش نتعشى، غادي ندير الصيام المتقطع. قالت لك باغي نزوجك لصاحبي. كيفاش تزوجيني لصاحبك؟ تزوجيني لصاحبي. حيوته شكرا حبيبتي. تكبيس تكبيس تكبيس، ارسلوا لي اللي باغي يلعبوا الجوالات. قال لك الناس راها تسحر باقي شحشه. اختي هذا ما نضناش بكري، واليوم جا الماء والشعب صبح راقد والحوش تعمر ما صبح الله. ايوا هذه هي. قلت لك دايرة غيوسمو، ماني دايرة لا غيوسمو لا والو. درت الشفار دوك تاع الكولا بصح طيرولي، راهم يطيرولي التاوع. غادي ندير الزيت، غادي من بعد ندير الزيت هذاك باش يطول لي التاوع، خاطش هادو هما اللي خسروا لي عينيا كاع. قلت لك كي تجيك حليمة، حليمة خالتي. قلت لك هذاك حيط ولا شيه، قعدي تحوسي على الحيط. قلت لك جيبي لي الفلوس. اختي الفلوس كلاني البارح ما نزيدش كاع ندور بيه. قلت لك كنت حبسي الجس تاع يديك. انا غير خلوني الحاج، شكرا الحاج تحياتنا. انا تخلوني غير tranquille ما نزيدش كاع نشالي بيه. انا على حساب الاخر، انا كي راني عند حليمة ما رانيش مقلقة، راني نهضر normal. خاطرش علاه حليمة انا ما تعبنيش. عبيدو شكرا. انا حليمة مطلعليش la crise. قلت لك ما راش حاكمك الحمال، ما راه عندي لا حمال لا والو. راني لابسه بدعية ودايره خمار ودايره العجار والفيزو والتقاشير، ها هما خوخيين اعزكم الله و normal. والبرد راه عندنا اختي والنور راها صابه، رانا في رحمه ربي، حنا ما نديروش كاع climatiseur. ها هما تقاشير بالفيزو وتقاشير تاع بنتين، هذا سموه بنتين يا هذا. والبرد راه عندنا الرحمة هنايا في الدوار. نتوما لكم محروقين في المدينة، الظل دايرين داك ال climatiseur باطل. هذه شكون سموها؟ مولات الخانة. تحياتي. قالت لك يديك شابي، شكرا حبيبتي. يا حي طاحت ال ring light. قالت لك تحية الدوار، حنا عندنا الهواء، النو صابه، الامطار، الهدوء، حنا كاع ال climatiseur ما نشعلوش. قلت لك تاعش الزيت تاع تطويل الرموش غادي نبدا نديره غدوه. صاي هاد اللاصقه تاع الشينات ما تزيدش ديرهم لي، ضروني. فاطمة فاطمة، ايمان ايمان، تحياتي اليك. قلت لك تحية الدوار. قلت لك شتا رديتي؟ انا ما ردتش، ما راش عندي الوقت. فاهم، شكرا على الورود، على هالرد. انا الرد على اللي كيفي، هما اللي انا كاع ما ردتش عليهم، ما ردتش كاع. خاصني غير نرد، نبقى نرد انايا، نبقى قاعدة ونبقى رافده ال portable ونجري ونبقى نهضر في اللي جات. لا اختي راسي راه ضرني، انا لاهين دروك عايش وحيد بس عايش مسخوط. 123 شكرا ميس اش ايدو، شكرا حبيبتي، حبيبتي واختي نور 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 حفناوي، تحياتنا. قلت لك الزين والظرافه، شكرا. خلونا منه ما تبقوش تجبدوا عليه تقول لك راها تهضر عليا. نورهان 77 اكس ما، شكرا. ما تبقوش تهضروا عليه، انا مانيش نبغي نهضر على الغاشي. صاي كملت معاهم دروك، هما ما يتعدلوش وحنايا رصالنا ما نضرهمش. ثقتي في الله تكفي، شكرا حبيبتي، جيتي في وقتك. قالت لك الهند القديم دوك يحسبونا كاع نهضروا عروبيه كيما انتي. سمحينا يا بنت المدينة، حنا نهضرو كذا كنتي تهضري هضره واحدة اخرى، هذاك سموه تحلاب. شكرا موي، تحياتي. انا ما فهمتش هذا الحياة فاش ضرتكم، كل واحد يهضر باللهجة تاعه. اختي ما فهمتش والله، هذه عندكم عيب ماشي عيب. انايا مهما حاولت نبدل لهجتي بقيت غير انا. قالت لك وين راكي اليوم؟ رانا عند حليمة. شكرا نينوشا. قال لها اللي يهرب من اصله يقعد بلا اصل، كما هكا يقولوا العودة الى الاصل فضيلة. هذه هي. هدرنا الفرنسيس وهدرنا الانجليزية وهدرنا، بصح لا، هضرة الدوار تاني خاصنا نشهروها وخاصنا نهضروا بها، خاص الهضرة تاع جدودنا تاني تولي. وانتي هضري الفرنسي وهضري الفرنسي ما فيها والو. قلت لك ما ينكر اصله غير البهيمة. شكرا فريال، تحياتي. قلت لك ما يعرفوكش برا يا ودي. ذاك النهار في الطيوطه راكبين، نقسم لك بالله يا غريبة صرات لي. قاعد يقول له سيدي شعيب سيدي شعيب سيدي شعيب مولات العجب. عرفتها بلي راه علينا، عرفتها بلي راه يهضر غير علينا. هذا الضوء هذا والله على مشكلة، نبقى دايرة هاكا. قالت لك والله لهجتك حلوة، تجي تفهمي راسك ينفجر، نقسم لك بالله على راسك يضرك. قالت لك تحياتي الفيصل، فيصل فيصل فيصل. اتهلا في المرأة، اتهلا في المخلوقة، اتهلا فيها وديها للبحر وديها تحوس. قلت لك ما تقوليليش خرجتي اليوم، لا ما خرجتش. شكرا تونس، عالم تونس، تحياتي تحياتي ليك. صيدو كيتنضي يبقوا في التعليقات يمعنوا عليا، وانا ما تمعني عليا حتى وحده. ماشي شتوني عاقلة، قلت لك كاش قرلو راه غير هو. لا اليوم ما صاتش. شوفي غادي نوخرو من جهة راس حليمة راها راكده، غادي نوضي مني. لا مانيش باغي نقرش. قعدي لا normal، مانيش راكده يا ودي راكي حاطه déjà كي تجي ل 11 نعاودو ندير نعاودو نوضوك. يا قعدي كيما كنتي قاعدة تهزي في روحك. والله ما كنتينيش. معليش معليش حليمة، ما بغيتش نديرانجيك اختي راكي مريضه ما جاياش. انا تعمر دوك البواده تاع الماء. نوضي عمري بواده، نوضي يا المصفوقه نوضي. تعرف غير تكوناكتي ملي تحكم داك ال portable ما تطلقاش. ال portable تقول لهم ديري لها فيه. عمري دوك البواسين تاني تاع الكوزينة. قالت لك شكون حليمة؟ حليمة خالتي. صاي حليمة هي خالتي ما بصح الحقيقة ولات خالتي. قالت لك هي وا عندها الصح بنيتي. ذاك النساء بعث لي شكشك وين راهم مزلطيهم. نوضي نوضي راهم تفكروهم، كون ما مشي المشاهدين كاع ننساهم. نوضي راها زلطتهم دايرتهم في المابل. نوضي جيبيهم. عاد كي دير روحها ما سمعتش، ذيب في عينيها دارت روحها ما تسمعش. راني على ديك معينين. نوضي جيبي لي مسيبعاتي نوضي، والله تزقيهم والله تزقهم. مزية اللي فكرتيني، شكون اللي فكرتني؟ شكون؟ مزية فكرتوني. شتي مزية عندي المتابعين وعندي الجمهور. نوضي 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 جيبي لي هذاك تاع فان كليف وجيبي لي الحية. قلت لها صيدي صيدي هذا من هي. انتي لقيتي غير عندي المباشر تصيدي فيه. ها روحي للطيوطات وروحي تظلوا تضروا في الحواني، تظلوا تنيطوا في التراريس. قلت لها صيديه، راحت ردت عليه ما كوش تحشموا. نقسم لك بالله يا حليمة ردت على واحد سموه ابراهيم. قلت لها صيدي صيدي راه عندها اللوطو في ال profil. كيتكم كيت حالتكم. قلت لك خلينا نصيدو نتزوجو من عندك الله يسهل، بصح ما تكتبيش، روحي لها الخاص. ها انتي ديري السينما قبالنا دوك يسجلوك دوك يركاردوك، وعاود انا كيبغيو يسجلوني يحطوني يلقوك الاخر. يا بنيتي نوضي انت دهي عندك راسها قديه نوضي. والله لا تقولي نوضي، ما بغاتش. لا راهم يديروها حليمة، باغي تكرزوني. قولي الصح، راكم متفاهمين. واه واه، قالت لي حليمة خزنوهم. حليمة تخبر فيا. نوضي نوضي، خما نعطيك بسارجه للراس. نوضي نوضي، نوض روايحك، نوضي جيبي لي المسايس وجيبي لي الاخرين. حسبوهم مذهب زلطوهم. والله لا لا، اليوم نندبه بالمشط. حليمة راها باينة كاع، ما تقولي ليش. نوضي، نقسم لك بالله، نوضي. ها نوضي نوضي. شتي شتي شتي، نقرتشه نقرتشه ولا شندي؟ يا ويلي وغري قدرتي والبسطاجيني. نوضي نوضي. لا لا، عباكي بلي راني لانسي بناتك حليمة. اه راهم محطوطين غير تما، على باليش. لا راني لانسيهم بلي باغي نزوجهم وهما عندك. التسياق راه ما العصر ملي شربنا القهوه، ما العصر حنا مجمعين. كي حكينا هذيك تاع البارح اللي كان هذاك الباص اللي كان ينفع على الخبز. كيته هذاك المفقور. شكرا بيسان، تحياتي تونس المغرب. شكرا حبيبتي. ناصر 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 ايهاب 31. قلت لك طلعي التليفون، هيا عندك. يا بوا ما خلوناش كاع نتهنوا في ذا. انا طلعناه وراني لابسين الطابليه ورانا حاصلين. زيدي تاني. شكرا ناصر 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 ناصر. نوضي جيبي مسيبعات. ناصر ناصر ناصر، شكرا. قال لك خاصني الزوجه، بطلت ما غاديش نزوجهم. صايرها في ساعة باش تسيق ما سيقتش. قلت لك تعجبيني والله. شكرا حبيبتي. يا بنيتي ما هداكش ربي. دوك نوض. هي عندك دايرة ال portable connecté وتقول لك باغي نوض. لا لا، مدي لي داك البراد تاع تاينا نبقاو شحال بيها. شكرا ناصر، تحياتي. قالت لك منين ننسي. شكرا على القبعة ناصر، شكرا شكرا على القبعة، الله يظللها عليك ان شاء الله كما تحتركش. لينا لينا، تحياتي. المهم قلت له شحال عنده من عام؟ قلت لك تقول راهم ياكلوا الرهش والو. قلت لك على تهضري وتشالي من la crise. المهم قلت لك هودي العجار هودي باش يحكموا la forme تاع النيف، ماشي ساهلين. قلت لك يحكموا النيف يلصقوهم على عينين، يديروا شوية شنايف. وشنايف اللي قال لكم كبار والله ما كبار. اللي قالوا لك شنايفي قطن هاك راكم غالطين. ها يا بنيتي. OK. وكالفن كلين وراهم تاع كالفن كلين كانوا عندي واحد اخرين. ما على باليش. الا جيبيهم. راهم تما ثاني. واه غير معاهم يا بنيتي، ماكش تشوف. انا سميت تاع كيما هكا. تكبيس تكبيس وورود. كبسوا طلعوا المباشر، ديروا l'ambiance ديروا l'ambiance. قالت لك هذاك ال plaqué، واه plaqué كان جا ذهب راني حتى جريت ياك باين. قالت لك وراه التونسي. شكرا التونسي جي جي. قلت لك راكي في الحوش، رانا مجمعين في الحوش. تونس تونس تونس. صي شوفوا نتوما تشدوا في حيه، نقسم لك بالله اللي يبغوا يشدوا في الهضرة. انتي شراكي راكي تفرج في ذاك ال portable فيك؟ ها قلت لك المعجبين، انا في الدار وعندي المعجبين. قلت لك تتزوجي ارواحي. البارح مدينا النامره عطيناها لها في الاخر، كي جات هضرت معانا قالت لك عندها 55 عام. انا ما فهمتش، عندها نص قرن وبغيت دير حليمة عندها 20 عام. هاو كي دايرة هذه منا وهكا تفاهموا لا هضره واحدة، ما تبقاوش تكعروا. في عمرها 20 طون، ماشي انا نمدها لواحد راه باقي له سيمانه ويكمل. لا ها لا ماشي كيما هاك، انا ما نبغيش الهضرة وتكعرير. مديت لها النامر والواتساب، من بعد كي لغات لي قالت لي في عمرها cinquante-deux، cinquante-deux بزاف، باقي له يومين ويقندل. جيبي لي نتيا. إيه حي حي قاعدة تتهرهر. لا لا مديلي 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 صباط مديلي، اخرجي. ايه لا تقيسيني. نقسم لك بالله، بالله نقسم. تقيسيني. لا لا، هذو مبهدلين، هذو راهم يديروها بالعاني. اي شوفي انتيا. قالت لك ما رحتيش، ما عندي وين نغدق، الحمار راه في المدينه. قلت نغي هنايا غادي نفوت هنا السيمانه، السيمانة عند حنا وسيمانه غير في الدواوير، ما غاديش كاع نغدا للمدينه. وين في الساعة؟ قالت لك كاش حمان غير هو. شكرا على قلب الاشتراك. ليها مسميه الاخر تاعها بالشنويه، راه دايرة اسم ما نعرفهاش بنيتي، اقريه، دايرة هذه تتعلق بالشنويه اللي مدت لي القلب. مالكة نفسي، القلوب السوداء قلوبهم كحلين، تحياتي. قلوبهم سوداء، تحياتي. قالت لك elle a raconté toutes les histoires، تاعش les histoires. فاروق صناعة الورود، بلال بلال شكرا على الورود، الله يكثرهم عليك. قلت لك انا فكرتك بيهم، واه كان باغي يزلطوا لي مسايس، قولها جيبني تاع كالفن كلاين بركة ما تزعق. قلت لك بنتك هذه ما راهاش بنتي، هذه بنت حليمة. شيزو شكرا صناعة الورود، تحياتي اليك. تحياتي شكرا على الحب. قلت لك الشيخه العباسية راكي منورة. يا بن عمي. اهلا ومرحبا. نوضي جيبي لي فان كليف. شكرا شكرا. قلع با ما عرفتش عندك كتبوا لي في التعليق شو مدى القلب تاع الاشتراك. وراهم ورا الثالث شدي. لا بغا بشوية بشوية دوك تقلعي لي عين، بشوية بشوية بركا ما ديري كنهابيل بشوية. ناصر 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 هو اللي قلشنا اليوم، كثر خيره ناصر. يا اهلا يا اهلا. قالت لك النسخو كارولين، تحياتي لكارولين، شكرا حبيبتي، سلموا عليها. تعرفي لما تقولي صحيتك ما جابتهاش ما جابتهاش. تعرفي لما تقولي صحيتك لمن وانا زفت لك دوك حبه ديامو. قلت عاش الديامو اللي رسلتيه انت، ما عندكش حتى 15 تاع الحمام رسلها لها ديامو. اوس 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 اوس، هيا اوس اوس تبرعت بنت حليمة، راها مسرجيه في التيك توك، راها مقلشتني بالديامو. بون سوسيد شكرا على la crème. بن سنوسي رضا، لعبه بن سوسيد هذه كيف. اقراي لي قراي لي الكلمات الصعاب تاع الفرنسيس قريهم. بيلو بيلو بيلو، تحية ليك من عين الدفا. يا بوا بيلو مشي لاخر. شكرا ناصر، يا هلا يا هلا يا هلا. المسيري الجزائري، طيارة طيارة طيرهم كاع ان شاء الله. امانات اوس اوس قلشتنا، ديروا اوس abonner، دير لهم abonner. شكرا للداعمين. الطيارات بيكيطو 30 بيكيطو. قلت لك بنت حليمة راها مقرقشاتك، راها منخشتني. يا هلا يا هلا يا هلا ناصر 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 ناصر، تحياتي تحياتي. ناهو انترنال ار قلع بقري لي فرانسيس. عندك عندك راهم يديروها بالعاني لعندك. يا هلا يا هلا ناصر ناصر، هلا والله ناصر سلي واحد كاع به ببيته. انترنال غادي نقرا وحدي. انترنال ار صي تحلبت راني نقرا الفرنسيس. انترنال ار، روحي روحي. ناصر يا هلا يا هلا. قالت لك بنت حليمة وراها نديها في روحك. بنت حليمة عندها 20 طو، ما تبقوش ترسلوا لي على 50 عام 60 عام. شكرا دياغو دياغو فرنسا، دياغو فرنسا والقلب الابيض، دياغو فرنسا والقلب الابيض. قالت لك اسم تليفونك تاع رقيه بنت الزاوي، الايفون 11 راها راحت له l'afficheur، ما تبقيش تعيني فيه تقيني فيه، مانيش باغية حتى هي تفضروك، خليني نكمل بيهم بعد عيني. قاديرو 14 قاديرو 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 قاديرو. دياغو دعاء، دياغو فرنسا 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 دعاء. قالت لك قلبك الابيض، شكرا دعاء دعاء دعاء. قالت لك النسخ النسخ كارولين طالباتك، تحياتي لكارولين. امير امير امير، كارولين كارولين كارولين. قالت لك تحية العباسية، شكرا حبيبتي. صناعة الورود ام عبد الله. الاخر راه يدخل غير silencieux. محمد شكرا. قالت لك راكي assortie مع الحيط. معليش، الحيط هذا العام نبنتروه. ارواحي نقول لك نجيبو بنت بيدو تاع بنتوره ونبنتروه. دوك نديرو خضر. راه دايرة منا في الحيط، انت الباب راه من هي، حنا رانا منا. شكرا دياغو، دياغو، مصطفى، مصطفى، امي جناتي. ايه غادي نبدا غديا تخلي. دعاء، تحياتي اليك، شكرا دعاء. قلت لك ما دارت لكش حليمة الحنة في كرعيك. حليمة راها مريضه، ما راهاش غاية كيما داري موافه. هي تلوز بديك المصالحة وظل تسلت وظل تزقي في البواقي وكاع ضروك. الله غالب، راها ضربوها بعين. بيكيطو، شكرا 30 دعاء، تحياتي. الله غالب، العين حكمت في حليمة هذا العام 2026، ملي بدا هي مريضه. قلت لك انت عروبيه كيما قدينا لكم شال ما قلط. ديدو، ديد دودو، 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 تحياتي. الاخر قاعد خالتي داليا قلي عبا ماكش تشوفو يا حي. الودن كانت تروح، كان يروح لك الباغ. هي عندك تيس في داليا ما شافهاش. قلت لك تعرفي تزغرتي، نعرفو بصح مشي ليه. قال لك مرحبا بك، هلا والله، هلا والله، شكرا. تحياتي الناس سيدي بالعباس، تحياتنا اليك، شكرا. تفاجئ على القلب. دعاء قالت لك شديري لهجتك ما شاء الله. شوفوا، هي بالمقارنة ما بين الناس اللي ساكنين في المدينة وفي الدوار، قولي الصح حليمه، شكون اللي لهجتهم زينة؟ شكون؟ الدوار. شوفي اللي لهجتهم زينه، هذا ال record ديروه. اللي عندهم قلي عبا ما تنغشي. قلي عبا قالت لي تهضري هسه قري شويه. اي. عندكي دش دش، راكي غير دشي انت وياها. المهم قالت لك ام ساره، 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 شكرا على القلب، شكرا ساره على الحب، تحياتي اليك، شكرا حبيبتي. قال لك حبيت نتعلم اللهجة أختي تبعي. شكرا سارة، شكرا على الهدية، إن شاء الله كما هديتينا الله يكثرهم عليك. ناصر، ناصر القلب الجميل، ناصر تحياتنا إليك. دعاء، شكرا ناصر، شكرا على الحب وعلى الدعم وعلى الورود، على كل شيء شباب، شكرا على القلب الطيب كما قلبك. المهم سارة، سارة، I love you سارة، شكرا حبيبتي، شكرا. فاتي كرياتيفو، شكرا. جميلة، جميلة قالت لك على تهضري هكا بيديك. بلي عباو هذا السؤال ما غاديش يخطيني حتى يدوني للمقابره. كل يوم كيما هاك. انا غير من نكون مقلقة نهضر بيديا، كي ما نكونش مقلقة ما عندي علاه نهضر بيديا، نبقى نهضر normal. هاني دروك مجمعة نهضر عادي. قالت لك غاشي تغنيف. السلام عليكم. قالت لك الحلابه تاع ناصر. غادي نروح نشري. نقسم لكم بالله لا راكم انا كاع من قبيلة وراني نهضر. فاتي كرياتيفو، مع العلم ما نعرفش نقراها، شكرا. ماما. وهدرنا على ناصر وهدرنا على دعاء وساره، ساره خليتو كاع الناس. ها هي ساره، تحياتي اليها من هذا المنبر. عبير اختنا اللي راها الفوق. ساره، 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 ساره. غادي تهضري قدام ماما. ساره ونهال اش ام يا ماما. وفاتي كرياتيف، وشكرا حبيبتي. انا ما قلنا والو، ودعاء دعاء دعاء حتى للصباح، بصح نتوما تشدوا غير في الحاجة اللي تساعدكم. الله يهديكم، نقسم لكم بالله راكم كثرتوا. العجان. مالكي؟ مرت سيفو عندها ولد. ولد نطهروه في ليلته. ديامونتينا صاي شيله الكامبيليزو، شريها له من الاخر، شيله papoteuse وزيدي قابسه تاع les couches تاع 80، خاطش غادي ملي بزاوزه كي تعرفي، وقابسه les couches تاع 80 وطالك والاخر نديروها ال cadeau. شكرا cœur blanc. ناصر، ناصر، ناظر، شكرا على النظارات، النظارات، شكرا وتحياتي. قالت لك ساره نبغيك العباسيه، انا تاني نبغيكم وتحياتي لكم من ولاية سيدي بالعباس. رانا في سيدي شعيب في الحقيقه. قالت لك نخدم ال carte visite. شكرا دعاء وتحياتي. فطومه، فطومه الزينه، قالت لك ديري لنا اغنيه. هذا اللي بقى كملنا كلش، نوض نغنو ضروك ونرقصو. لا شوفي حليمة الخوا كي داير، لا كعرارين عرفتكم اللي دصارين. لادي لادي ساره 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 ساره. قالت لك التيك توك اليوم الصراف الالي، الصراف الالي تاع ساره. تحياتنا لساره، شكرا ساره حبيبتي، شكرا على الدعم، شكرا. قالت لك احكي لنا وخرفينا. نحكي لكم هذيك تاع الاخر. اليوم نحكوا على ترقو. زنقابة. شتا هو؟ زنقابة. زنقابه ولا ترقو؟ لا لا، زنقابة. انتي شتي شا قالوا لك عليا انا؟ بصح انتي تعرفي حليمة، روحي احكي لهم مساكين. بصح حليمة راها مسكينه عم طحطحه، مش هكا كي غادي تحكي لكم. شكرا ساره، شكرا على الورود، شكرا على القلب الطيب ساره والقلب الطيب، شكرا حبيبتي. ماما كان تحياتنا إليك. تهدر معايا normal. نشاف. لا لا ماشي كذاك. قلت لك كل يوم حكاية. هذه حكتها لي حنا في الحقيقه، بصح غادي نقولها لكم. بيبي دول، شكرا ام يوسف، تحياتنا اليك. ساره تحياتي. حميان بالهمه والشان. فطومه قالت لك ترقو ولا زنقابه. زنقابه هذه كيف؟ كي يحكون عليها يخوفونا بها. لا. تكون زنقابة. لا تيغريس، وبصح عندك قصة عليها ولا غير هكا؟ شكرا ساره. دوك نجيب القصة من عندهم. ساره تحياتي. لا ماشي تجيبي قصه، انا حكيت لي قالت لك كانت تجي. شكرا ساره. شتيها؟ قالت لك ترقو كانت تجي بكري، مش واه كما ترقو كاينة. قلت لك كانت تجي. قالت لي حنا والله لا كانت تجي، قالت لي كانت تظل في الدوار الظهر، بصح بكري كانت النية، كانوا هاد الصوالح، دروك ما كان والو. انا مازال ما صادفت جن كاع في حياتي، صادفت زوج خطرات كي كنت صغيرة. شكرا ساره. مريانا بان، والله ما راهم كاينين من نهار اللي خرجتوا نتوما وداك ال portable، ما الجنون نقفروا، ماش كاينين. قالت لي حنا، قالت لي ترقو كانت تظل تدور في الدوار، دروك لا ترقو لا زنقابه لا والو. قلت لك شكرها تحكي في ال portable، مكاش قال لي راه يحكي بغيت تحصلي فيهم يا بنيتي. قالت لك احكي لهم على الجن اللي شتيه في صغرك. لا. هذا اللي خاصنا دروك سجلونا على الجن. اختي انا مانيش مجنونة، رحي بعديني. تعجبيني والله من ربي. شكرا روز تحياتي. كاش وحده تسلينا لعبوا جولة نتلاهو شوية، ما راهمش كاينين. قالت لك الشرق ولا الغرب؟ الغرب. ملكة نفسي تحياتي، شكرا ملكة نفسي. قالت لك خير كي راكي دايرة؟ انا بخير على خير. قالت لك ما عنديش. ناصر تحياتي، شكرا على الورود. ناصر ناصر ناصر. شكرا ناصر على الورود، شكرا على الحب، شكرا على الدعم. دلال الشادلي تحياتنا. دلال الشادلي، سارة ودلال الشادلي، سارة ودلال الشادلي تحياتنا، كل الحب ليكم. شكرا على الورود، شكرا على الحب. شادلي سارة شادلي كاينين، تفكرت. شكرا دلال الشادلي، شكرا على المفتاح، شكرا حبيبتي. سارة سارة سارة، شكرا على الدعم، شكرا على الحب. أم يوسف تحياتي. الفتاة المشاكسة، شكرا دلال شادلي، شكرا. لا كاينين منهم. عباكي فكرتيني في قصة. هذا الاسم عقله مليح، الناس اللي تعرف الحكاية. كي قالت الشادلي بغيت نذكر الله يرحمه مسكين، هو وسع عليه باش بالضبط. ولد خالتي اللي مات، اللي دار القصيدة هنايا في تلاق. شكرا دلال شادلي، شكرا وتحياتي، شكرا حبيبتي. شو الشادلي فكرتينا بواحد القصة، الله يرحمه ويوسع عليه. توفى هو واحد اللقب تاعه شادلي، كنا عقل كنت انا صغيرة. شكرا شادلي، شكرا حبيبتي. المهم هما صحاب وماتوا مع بعض، ما كاش اللي ما يعرفش هذيك القصة تاعهم في بلديه تلاغ. قلت لك راكي دايرة les cils، قلت لك ربي يرحمهم، ترحموا عليهم في هذا اليوم الفضيل، والله ترحموا. عشيبة وولاية سيدي بلعباس، الله يرحمهم ويوسع عليهم. شكرا شادلي وتحياتي، شكرا حبيبتي. اترحموا عليهم في هذا اليوم فضيل، ربي يرحمهم. سبحان الله، زعما كل واحد باش تعرفوا. شكرا دلال دلال دلال، تحياتي اليك. كانت فاجعة بالنسبة لينا حنايا. شكرا دلال دلال، تحياتي اليك. قالت لك راه يتفرج فيك الياس البحري. قال لها باش كنت الياس البحري؟ نعقل ذاك النهار حليمة، نقسم لك بالله ما راني نزيد عليكم. حنايا كنا هنايا، كنا في الدوار وكان العيد الصغير. شكرا ناصر، تحياتي. كان العيد الصغير ولا العيد الكبير والله ما على بالي. ايا ذاك النهار ما غادي نحكيها نيشان، ما غاديش تبقوا تتكعروا عليا، نقرا التعليقات يروح كلش. كنا معيدين العيد تاع القاطو ماشي تاع اللحم، العيد الصغير مجمعين. من بعد هما كانوا في عمر العشرينات، كانوا في عمر العشرينات. كان عنده هذاك كان في عمره يا ربي 24 مسكين، كان خاطب، كان عاقد. فاميلتنا هذا كان عاقد، والاخر تاني الوقيله لا ما كاش متزوج. اي حنايا جينا كيما هكا، غير حطينا ذاك الطبسي تاع الكاطو، كانت الساعة 7:30. شكرا، كانت الساعة 7:30 مجمعين كيما هكا. شكرا ناصر، تحياتي. قال لك مازالك تكذبي. انا ما نكذبش شي حاجة تاع وفاه، زعما هذه اقل كيما نقول حنا اقل الاضرار، تكذب في حاجة تاع موت تاع ربي. هادو جنازات، حنا غير جنازات مؤجلة وهما كيما قال راحوا قبلنا. هذه هي، هذه زعما كاع كي تبغي انت ما تخافش ربي ما تحكيش على الموتى، زعما هذه كاع كي انا ما خافش ربي ما نكذبش في هذه. قلت لك راكي تقري وتشوفي، ما نزيدش نشوف صاي خاطش هذوك عرارين. المهم شكرا بوكيتو 130، شكرا بوكيتو، تحياتي. شكرا بوكيتو. قلت لك كملينا كملينا، غادي ديري قلت لي عبوا ما فهمتش التعليق هذا. شكرا بوكيتو 130، تحياتي. بي ام بوكيتو بوكيتو، تحياتي اليك 130. كي حطينا داك الطبسي تاع الكاطو، نقسم لكم بالله قلت لكم حنا جنازات مؤجلة، خاطش عليه خالي اللي سقاوينا معاه، اللي خرجنا باش نسقاهو معاه، هذاك مات من وراه بواحد 7 سنوات لا اكثر، واحد 10 سنوات الله يرحمه. جمعنا كيما هكا، كانت جداتي مسكينه، كنا صغار حنايا. هي حطوا داك السني، درنا ديك القهوة، كان العيد الصغير بسم الله، لابسين قشنا مريحين، تغافرنا حنا، جمعنا باش نشربوا ديك القهوة. دخل خالما سلام سلام، قالها فلان مات. انا ما عرفتش كاع ما تخلطت لي، كنت صغيرة وتخلطت لي، فما بالك كون كنت كبيرة. كنت صغيرة، هو مسكين زعما مات في عمر الصغير بزاف، بصح كان اطيب الناس، كان اطيب الناس. ايام مات معاه هذا الشادلي، هذا كان صاحبه l'intime، وماتوا مع بعض، الله يرحمهم ويوسع عليهم. هذه هي العقل قعدوا يتجاروا هاكا، قعدوا يجروا، صرات بلبلة في الحوش وكاع. خرجت حنا لبست، هي حنا تاني داونا، كنا صغار داونا ذاك النهار. دخلنا لتلاغ لقينا العجاج طالع في السما، السما حمراء، السما حمراء اللي يعقل عليها ناس تلاغ يعقلوا عليها. قالت لك باش مات، مات قصيدة، مات ما بين ولاية سيدي بالعباس وبين حشيبه في ذاك الطريق. قالت لك ديري لنا الطريقة تاع الخمار، ريح يا لي يعني في طريقه الخمار. هي مهم دخلنا لتلاغ، التراب طالع في السما، كل شي حمر. ما جينا نوصلوا زنقتهم، طريق مبلعه، اللواطه، الكماين، كل شي لاصق في بعضه. قارينا اللوطه ورحنا نتمشوا. شكرا دلال الشادلي وتحياتي. قلت لك ربي يرحمه، ربي يرحمهم. شكرا دلال الشادلي، تحياتي اليك. شكرا على الحب وعلى الدعم. المهرة مارليتا، شكرا حبيبتي. قلت لك شكون تاع l'hôtel؟ لا هادو ماتو قصيدة، ما ماتوش في l'hôtel. اي حنايا طلعنا دخلنا لتلاغ، لقينا روينه كحلة، الناس معمرين الغاشي، فميتنا الدار هكا كلشي. انا ما امنتش عقلي، ما امنتش. انا في 4 ايام كان عندنا الصباح، قال لك لا الله يرحمه مسكين مات. ويدخلنا كيما قعدت غير نبكي، خاطر هو كان انسان طيب، كان مليح. قالت لك خالي الله يرحمه. شكون خلود؟ بالك هو، بالك صاحبه. شكون خلود اللي كتبت لي خلود هنا؟ هذه فاميلته اللي مات معاه. قلت لك ربي يرحمهم، ترحموا عليهم اجمعين. قلت لك مرحبا بك، شكرا. يا عنسكي ال portable ما جبتيليش، ال compte ما طلعناهش قيس. ال portable راه في ال sac، راني من الصباح انا دايرة الاخر. ريحه جيبي لي portable ي راه في ال sac. يا حيه. المهم قالت لك هذيك تلا. المهم دخلنا تمشينا à pied، نعقل قارينا عند السبيطار، طريق مبلعه، الطريق مبلعه المقابر. يا بنيتي ال portable نطلع ال compte قيس. قعدنا نتمشوا نتمشوا نتمشوا، دخلنا لقينا الباب محلول. زياد 39، كنا صغيرين وحنا كنا نبغوه الله يرحمه، كنا نبغوه. كان انسان طيب، كان انسان مليح، مولا خير، باشوش، يضحك. هما اصلا كانوا يلغوا له الباشوش، غير يضحك، قلبه ما تامنيش. انا كنت صغيرة ما كنتش كاع نعرف الاحاسيس، وقعدت نبكي عليه، قعدت غير نبكي ما بغيتش نسكت. كان في عمري كنت صغيرة بزاف. جيت كيما شكرا ناصر وتحياتي، قعدت غير نبكي ملي دخلت وانا نبكي. بالك jamais بكيت على واحد كيما بكيت عليه، خاش كان انسان طيب الله يبارك. زعما دخلنا لقينا حاله مخلطه في دارهم، حاله مخلطه ما تشوفيش. نسا منا لقينا الزوجة تاعه الله يرحمه، لقيناها تما كيما نقولوا حنا ايامات وعرسهم. مارليتا تحياتي. ماشي على حنينه، هو كان طيب. شكرا رحيل، هو كان انسان زين مش على طيب. يعرفوهم اللي يسكنوا هنايا في تلاغ يعرفوهم. قلت لك انتي تاني طيبة، شكرا حبيبتي. بارا بنتي نور. الدنيا هادي والله ما كان والو، نقسم لكم بالله. دخلنا كيما هكا قعدنا نشوفو كلي ما كان والو. الناس قاع زينة راح تبقاو غير الا ما رحم ربي، ماشي كاع باقيين حبات طيبين وزينين بصح قلال. هذاك فاميتنا والله لا jamais شفنا منه الحق، لا هو لا امه. زعما واحد ما يكذبش نسيت على روحه، لا هو لا امه، كاع زينين وطيبين. قلت لك عندي la famille في تلاغ، اللي يعرفوا تلاغ غاية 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 يعقلوا عليه، يعقلوا على الشادلي يوسف تاع الطريق الكبيرة. شكرا ناصر. سوسو تحياتي، تحياتي إليك. كنا كي كنا صغيرين وكاع كان يجي هي يدخل يجيب الكاطو ويجيب حاجة منا، يضحك، إنسان غير يضحك. قلت لك دار يوسف رحلو من تلاغ، على بالي رحلو، على بالي حنا رانا نهضرو، على بالي باللي رحلو، راحوا منها واحد. بصح الدنيا هذه والله ما كان والو. بوكيتو 130، شكرا على الورود، شكرا على الدعم. يوسف العربي، خاطش هما كانوا زوج صحاب، ما كانش واحد، كانوا زوج، كانوا زوج مع بعض. الدنيا والله ما كان والو. ترحموا عليهم في هذا اليوم الفضيلة، ترحموا عليهم وصايم. سموه باشوش، هو بوحا كنسموه الباشوش، نيشان كنسموه الباشوش. هذاك ماشي غير باشوش، هذاك حاجة، هذاك حاجة كاع ما كانش، ما تعاوش كاع تصرالنا في الدنيا. والعين تاني والشوفات وشوفي ما منش عارفه والله. ترحموا عليه. واش من عام مات؟ كنت صغيرة انا، كان في يا ربي ميت الناس اللي تعقل عندها سنوات. توتا بيرلا شكرا حبيبتي. قلت لك ولد عمتي باشوش. قلت لك العين واعرة، هما غير العين، العين، العين دير كلش. انا كنت نبغيه بزاف والله. ايوا ربي يرحمهم ويوسع عليهم. شكرا زياد 39. قلت لك ما جاش اليوم التونسي. قعدوا تحوسوا على الناس، حنا نهضروا هاك نتنادبوا هاك نتوما تتنادبوا هاك. غادي نطلع ال compte قيس باش تدخلوا فيه، باش تشوفوني فيه مباشر. عالم تونس راه داير لك ورده، راه رد عليك. راه يردوني كلور. قلت لك في 2012 في هذوك السنوات الدنيا ما كان والو. المهم غادي ندير، قلت لك في 2002 كنا صغار، واه كنت صغيرة انا، الدنيا ما كان والو والله. قارعوا تشوفوا ندير لكم الحساب الثاني باش ديروا فيه abonner وتتبعوني فيه. ها هو قلت لك محبوبة الجماهير بس يقف. تدخلوا في هذا الحساب الجديد غادي تلقوني فيه. الناس اللي راهم هنا تبعوني، قلت لك شكون هذه حلبوني يا عندك، قولها انت علاه نحلبوك، انت ياك من حلبوك علاه. قلت لك تدخلوا في الحساب الجديد ديروا متابعه. يا واه كاع نسينا درتي. ديروا متابعه في الحساب اللي راه طالع هنايا. قلت لك كان خاطب ايمان نيشان، واه الله يرحمه ويوسع عليه. تذكروا موتاكم بالرحمة. هو الحق انا كاع ملي نعرفه هو انسان زين، الحق تاع ربي. قلت لك السلام عليكم. قلت لك ديروا متابعه في الحساب الجديد غادي نولي ندير فيه مباشر، هنا ما غاديش كاع نولي نبان. قلت لك طلعوا الحساب الجديد. السلام عليكم، جيت retard. ماتوا في 2010، ماتوا في 2000، لا ماشي في 2010، راكم غالطين، في 2008. قلت لها كم عمرك حمو؟ شكرا وتحياتي. الحساب الجديد دخلوا فيه ديروا متابعة. قلت لك كاش ناموس، غير هو الناموس، غير هو. تبغي نعطوك un porteur واحد دي. قلت لك هذا المرة جيت retard، معليش المهم حضرتي. قلت لك عندك قبول، شكرا حبيبتي. ما كاش الحكايات. ناصر توات، شكرا شكرا ناصر، تحياتي. قلت لك ساندريلا بالعباس. قلت لك اول مرة نلقى وحده تحكي كيفك، ما فهمتش. قلت لك راكي عادة عند حليمة اكيد. شكرا ناصر، شكرا على الورود، شكرا على الدعم. ديروا متابعه في الحساب الجديد خاش غادي تشوفوني فيه كل مرة.